السلام عليكم البنات. اليوم جيت وجبت معايا دجاج شطيطحه. شوفوا لي التحسال، شوفوا لي كيفاش جات حمراء وبنينه، جات تشهي. تبعوا كامل الوصفة بادق التفاصيل. كما راكم تشوفوا معنا هنا نرحوا البصل، نزيدوا معاه زوج سنينات تاع كبار، نرحيهم ونرجع لكم. نزيدو مع بصل نص كاس ماء. نديرو هنا المغرف ديال العكري، نديرو شوية ديال الزيت كما راكم تشوفوا معايا. ونديرو شوية ديال السمن. كما راكم تشوفوا معايا نقليها هنا مليح ونرجع لكم. نسيت المكون الاساسي هنا اللي هو الملح، وانا زدت هنا معاهم حبه جومبو على حسب الاختيار. هنا راني درت له الماء، خليه يدي حقه مليح تاع الطياب كما راكم تشوفوا راهي طابت. ضفت لها هنا البطاطا اختياري وضفت لها الحميصه. نزيد لها شوية كمون. هنا c'est bon طابت معنا، جات شطيطحه. شوفوا لي ديك الشطيطحه كيفاش خرجت. حندوق معاكم. شوفوا التحسال، شوفوا لي التحسال شهي.